السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. هذا الكلام خاص للدعاة إلى الله جل وعلا. كنا نتناقش قبل قليل مع مجموعة من الأخوة حول قضية فتور الداعية في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. فاكتشفنا نقطة، وهي أن الداعية إذا لم يكن حريصا على استماع المحاضرات وقراءة الكتب فإنه سيفتر عن الدعوة في يوم من الأيام. وذكرنا قاعدة: من يأخذ يعطي، ومن لا يأخذ لا يمكن له أن يعطي. يعني الأخذ هو السماع، أنك تستمع للمحاضرات وتقرأ الكتب، هذا تجميع للمعلومات. فإذا كان عندك معلومات تقدر تبثها للناس، لكن إذا كان ما عندك معلومات كيف تتكلم مع الناس؟ فسلاح الداعية يا إخوة هو العلم. لابد يكون عندك معلومات، وذلك بالاستماع للدروس العلمية والمحاضرات وقراءة الكتب. كلما زاد الداعية في هذه النقطة فإنه سيكون بارعا في الدعوة إلى الله جل وعلا. وأذكر أن أحد المشايخ يقول: زرت أحد الدعاة فقلت له: وش بلاك مقصر في الدعوة إلى الله؟ ما لك تأثير مثل أول؟ يقول: رد علي رد أليم وكلمة موجعة، قال: والله ما عاد عندنا شيء نعطيه. فعلا ما عاد عنده شيء، خلصت الذخيرة كل اللي عنده نفذت. ولكن ينبغي للداعية يا أخواني إذا أراد أن يكون داعية بارعا إلى الله سبحانه وتعالى، بارعا في الدعوة إلى الله جل وعلا، أن يحرص على كثرة الاستماع، استماع المحاضرات، استماع الكلمات الوعظية، استماع الدروس، وكذلك قراءة الكتب. وسيكون داعية نافعا بإذن الله، مؤثرا. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لصالح القول والعمل.